سلام البنات، ça va؟ اليوم ان شاء الله غنعطيكم احسن écran اللي كيحيد les taches والكلف من الوجه، وهذا الشيء كامل كيخرجوا غير طبيب الجلد. وهذا l'écran هذا ما معرفش، تابعي الفيديو حتى الاخر وما تنسيش تابوني في القناه. دوز قدامكم لي هادو ولا اللي بلا اللي رميت. غادي نشوفوا واش l'écran رخيص ولا الغالي، وشنو الاضرار، شنو اللي بان ليا، شنو اللي ما بانليش. المهم البنات، كيف ما كانت اول تجربه عندي، كنت دائما كناخذ l'écran على حسب الامكانيات ديالي. فانا جربت الرخيص ديال 25 درهم، جربت ديال 200، ديال 150، ديال 100 درهم. المهم البنات، شوفوا كل وحده وشنو كيجي معاها، راه ماشي اي écran كيجي. انا قدر جاني 25 درهم، انت ما قدرش تجيك، على حسب النوع ديال البشرة ديالك. واول حاجة اللي نقدر ننصحها، النصيحة نقدر نعطيها لكم هو انكم خصكم تاخذوا l'écran على حسب البشرة ديالكم، على المشكل اللي في البشرة ديالكم. يعني ماشي وحده هذه جا معاها، انت راه ما يقدرش يجي معاك. الصراحة نقول لكم، انا كاع l'écran اللي دوز كيحميو، ولكن ملي كتكوني في واحد الفترة فكتحتاجي l'écran اللي يكون زوين، او l'écran اللي غادي يحميك، او على حسب المشكل اللي عندك في البشرة ديالك. المهم البنات، هاد l'écran كاملين اللي دوز، لا La Roche-Posay، لا فيشي، لا Bioderma. انا Bioderma ما جاش معايا، واخا هو كيجي مع بزاف ديال الناس. جربت هاد l'écran هذا اللي رخيص في الثمن ب 25 درهم. صراحة كان ما دار لي والو، ولكن دار لي واحد tache صغيره. جربت ديال 100 درهم، جربت كلشي. المهم اخر écran اللي جربت هو واحد l'écran اللي خرجته لي الطبيبة او الاخصائيه ديال الجلد، اللي هو هذا. كيف ما كتشوفوا، ها هو هذا خوالي ليا، وهذا عاد خديته. اش نقول لكم البنات، الصراحة هاد l'écran هذا راه ما معروفش بزاف، ولكن النتيجة ديالو و la texture ديالو واعره. اول حاجة كيحمي الاشعة البنفسجية والاشعه الزرقاء، فيه واحد الحماية عاليه، خصوصا الناس اللي ساكنين في العروبية ولا كيتعرضوا للشمس بزاف. انا ساكنة في العروبية وكنتعرض للشمس بزاف، لدرجة ان داك الاشعة ديال الشمس واخا كندير l'écran رجع ليا ب les taches، يعني ما حمانيش 100% لان ال SPF ديالو ضعيف او لا عادي. المهم هذا البنات كيدير 250 درهم حتى 260 درهم في البارا. الصراحة شنو نقول لكم البنات، واعر. شتي هاد l'écran البنات هذا واعر. شوفوا راه ما معروفش، راه هاد l'écran هذا فاش انايا قلبت عليه وبحثت عليه وقلت انا غنشوف، لقيتو ما معروفش. وكاع كاع كاع البنات اللي جربوا هاد l'écran هذا والابحاث اللي درتها في اليوتيوب ولا التيك توك ولا في المواقع التواصل، كنبحث عليه وكنقرا التعاليق، كلشي البنات كيشكروه هاد l'écran هذا، كلشي البنات كيشكروه هاد l'écran هذا، راه واعر. اول حاجة شنو كيدير؟ اول حاجة فيه حماية عاليه، يعني كيحمي لواحد الدرجة قصوى، كيوحد اللون. الا كنتي محروقة بالشمس كيوحد لك اللون ديالك، كيرجع لك البشرة الاصلية ديالك. كنتي بيضاء كيرجعك، وتحرقتي بالشمس كيرجع لك اللون ديالك. ثاني حاجة، ثالث حاجة عفوا، كيحمي من les taches، يعني الا كانت غتجيك شي tache من الاشعة ديال الشمس اولا من داك l'écran ما كيخليش les taches، كيحارب les taches، يعني شي tache اخرى ما غتزادلكش في داك في الوجه ديالك وداك الشيء اللي عندك، كيخلي واحد l'éclat زوين. والحاجة اللي عجبتني فيه داك التصبغات كيبقى يحيدهم شوية بشويه. 3 شهور من الاستعمال ديالو ما غتبقى عندك حتى شي tache ووجهك يولي مراية. الصراحة البنات، انا ما عمري ما سمعت على هاد l'écran، عمري ما لقيت شي واحد هضر عليه ولا هذا. قلت لكم حتى نبحث عليه ولقيت راه بزاف ديال الناس اللي خرجت من طبيبات الجلد وكلشي شكرو، التعاليق كلها ما كاينش تعاليق سلبية وكلشي نقى وجهه. صراحة كنت كناخذو انا مطمئنه، وفعلا لقيت عليه تحسن. هو اللي كندير حاليا الان، وان شاء الله هو اللي نبقى ندير. صراحة واخا الثمن ديالو شوية غالي، ولكن ما عندك ما ديري. الواحد ملي كتجيه في وجهه ولا كتجيه في صحته ضروري خصو ياخذ داك الحاجة اللي موافقة. بالنسبة للثمن ديالو راه déjà قلت لكم 250 درهم، في الصيدلية كيدير 300 او في البارا كيدير 250 درهم. البنات، هاد la marque هادي راه ما كنديرش لا اشهار لا والو، هذا produit ديال اسبانيا، يعني هذا صنع اسباني، وراه فيه بزاف ديال les écrans على حسب النوع ديال البشرة ديالك. انا البشرة ديالي المشكل ديالها البنات، انا عندي الورديه، انا عندي المشكل ديال الوردية ديال هو اللي عندي في الوجه ديالي، هو اللي هذيك الحموره كترجع ليا ب les taches في الوجه. هذا كيحارب داك الحموره وكيحارب les taches. ولا كنتي كتاخدي شي traitement على ود الكلف ولا على ود التصبغات ديري هذا، راه ال SPF عالي والنتيجة دمار. كتعرفوا البنات شنو هي النتيجه؟ دمار، النتيجة دمار. المهم البنات، نتوما عارفيني انا اي حاجة زوينة واي حاجة زعما كنرتاح فيها كنجي نقولها لكم، ولا بالوصفات ديالي ولا بالتجارب ديالي. المهم الناس اللي عندهم les taches او اللي عندهم مشكل ديال الوردية او اللي بغاو يحاربوا les taches، ما يتزادلهمش les taches في وجههم، هذا l'écran مناسب. راه ما كاينش معروف وما غتلقاوهش الناس دايرين له الاشهار ولا شي حاجه. هذا راه هذا ال produit هذا راه كيخرج الطبيب ديال الجلد ومتوفر، ممكن كاع تمشي للبارا تستشري معاها على حسب المشكل اللي عندك. وكيليق للناس اللي عندهم les taches والناس اللي عندهم مشكل الورديه، كنعاودها وكنأكد عليها. هذا هو المشكل اللي عندي انا، وصراحة لقيت فيه راحتي. وكيف ما قلت لكم، الا كنتي تحرقتي بالشمس كيرجع لك اللون الاصلي، كيوحد لك البشرة واحد l'écran اللي زوين. كنتمنى البنات ان تكونوا استفدتوا في هذا la vidéo هذا على هاد l'écran هادو. الصراحة ما هضرت لكمش على كل حاجه، ولكن شوفوا انا ركزت اليوم على هاد l'écran هذا اللي عندي هنايا. كيف ما كتشوفوا، بالنسبة لهاد les écrans كاملين اللي عندي هنا راه قلبوا في القناه، راني déjà هضرت عليهم. هادشي اللي كاين البنات. كنتمنى ان كاع اللي عندها شي مشكل في البشرة ديالها انه ان شاء الله يصفى وان تكون مزيان. وواحد الحاجة اخرى، كنتمنى انكم تدعموني ب like واشتراك وتشتركوا في قناتكم اللي خاصة بالوصفات والتجميل، واللي كنهضر على les produits وكيفاش تعتني بالبشره ديالك وكيفاش تجدي البشرة ديالك، المهم كاع داكشي اللي خاص بالبشره ديالك في هذه القناة هذه. وكنتمنى انكم تشجعوني وتبارطاجيو الفيديو مع الناس اللي كيعنيهم هاد l'écran هذا، وتخليو لي شي تعليق زوين. السلام عليكم.